أهلا ومرحبا بكم في سينابس انسايت، الحلقة الثانية المخصصة في التسويق الترابي داخل المجال المغربي. في هذه المرحلة الثانية غادي نتكلموا على مراحل التسويق الترابي، الفاعلين والشروط اللازمة لتعبئتهم. باش تبقاو ديما مطلعين على المستجدات، الفيديوهات الجداد ولي ستريمين لايف، تابوناو لاشين وطوعوا على الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون. لي فيديو موجودين حتى هما بالدارجة. ندخلوا مباشرة للموضوع. هذا هو التصميم العملي نتاع التسويق الترابي اللي داروا الخبير فانسون غونا. كنلقاو مرحلة تهيئية متبوعة بثلاث تسلسلات لكلها تجمع في 10 ديال المراحل. تصميم مثبوت على الميدان. أولا، مرحلة أساسية لنجاح ولا إحباط التسويق الترابي هي مرحلة تهيئ وحشد الفاعلين. فيها 8 ديال الرافعات. الاولى هي الاستماع والرضا ديال الزبون. هذا الرضا بالنسبه للخدمات الترابيه اللي هضرنا عليها في الفيديو القديمه. الرافعه الثانيه وحتى هي هضرنا عليها في الفيديوز القديمه، هي ما نخلطوش ما بين التسويق الترابي والتسويق المؤسساتي. الرافعة الثالثة هي تحديد نطاق جغرافي متوافق. بحال جهة الشرق هي جهة مقسمة إداريا بأقاليمها مقاطعات. نقدروا حتى نخدموا بمنطق التراب اللي فيه أقاليم اللي تعطي عرض إقليمي موحد. الرافعة الرابعة هي استعداد وتنظيم الخطة. هي تحريك الموارد البشرية اللوجستيكية وحتى الشراكات القادمة. راهم مهمة جدا حقاش الشراكات اللي ما واقفينش معاهم الرجال والنساء ديالهم يبقاو حبر على ورق. الرافعة الخامسة هي تحريك الفاعلين من أجل البناء والتدخل الجماعي. هي إحصاء وإخبار جميع الفاعلين بشكل شامل باش نضمنوا التجنيد ديالهم. طريقة مثالية كنكونوا واحد الفرقة عمل مستقلة مكلفة بهذه المهمة. ما تنساوش درنا ستريمين مباشر مع الأستاذ صديق محمد كنهضروا فيه على مرصد الذكاء الاقتصادي للشرق. الرافعة السادسة هي التدخل في جو ديال الثقة. راه مهم بزاف نخدموا في جو عائلي طيب. بهذه الرافعة كنفكروا أهداف التسويق الترابي وحتى المكاسب الإيجابية اللي كل واحد اللي يعاون وينتج في الخطة. تقدروا دابا تفهموا علاش كنفكروا كل مرة على أن التسويق الترابي غير منتمي لأي حزب سياسي. الرافعة السابعة هي الشفافية، هو التواصل الشامل اللي يخبر بصفة دائمة ونظامية الفاعلين والمواطنين على تقدم التسويق الترابي. هذه الشفافية نزيد عليها مركزية المعلومات وضمن الوصول لها، بلا ما ننساو بالطبع عدم الخلط ما بين التسويق المهني والتسويق الترابي. خلال هذه المرحلة ب8 ديال الرافعات ديالها اللي كنخدموا في نفس الوقت وماشي بصفة متعاقبة. التحدي الرئيسي هو نهرسوا الحواجز اللي تقد تعيق تحقيق النجاح. هاد الحواجز نقضيو عليها بخلق منظمة مستقلة غير منتمية للحزب السياسي باش نخرجوا من كاع صراعات التنافس الانتخابي. من المرحلة التمهيدية التالي ندوزو موراها لتنفيذ التسويق الترابي. هما التسلسلات 3 ديال النجاح، وغادي نبداو بدون شك بأهم وحدة نتاع التشخيص. لعكس الواقع التشخيص مقاد هو أساس كل استراتيجية. أول مرحلة طبيعيا هي نوضع التنظيم المعلومة في قلب النجاح. هي المرحلة الأكثر استراتيجية اللي فيها النجاح يحتاج جهد مراقبة دائمة، وباش نديروها تغيير جذري كيوقع على كل جهات. بعدا كندخلوا أطراف خارجية مستقلة اللي عندهم مواجهات داخلية خاصة مع المؤسسات اللي كيفرضوا عليهم يبدلوا التنظيم ديالهم باش يقدوا يدمجوهم. هاد فرقة العمل اللي كنسميوها تاسك فورس تكون مجهزة بجميع الوسائل، موارد بشرية مؤهلة، تقنية مالية لوجستيكية، ضمانة الولوج على المعلومات، ويكون عندها قدرة رعاية دراسات مكملة.
كنفكركم مرة أخرى الاستريمين المباشر مع الأستاذ صديق محمد اللي هضرنا عليه على المرصد الذكاء الاقتصادي كمثل للشرح. المرحلة الزوجة هي تحليل الأسواق، كنلقاو فيهم 15 قطاع اللي نهضروا عليهم في الفيديو الجاية. نلقاو فيهم مثلا المستهلكين، شركات، ساكنة معينة وما جاوره. المرحلة الثالثة هي دراسة بيئة الأسواق، هما الوصفين والمؤثرين وما جاورهم. هي في نفس الوقت الدراسة الكلية بحال دراسة بيستل، السياسية، الاقتصادية، السوسيولوجية، التكنولوجية، البيئية والتشريعية، وأيضا دائرة تأثير الأسواق بحال الوصفين ورائدين الأفكار. المرحلة الرابعة هي تقييم المركز التنافسي للتراب. كنقوم بتحليل المركز التنافسي من 4 زوايا. العنصر الأول هو التنافسية النوعية للعرض الترابي بالنسبة للمتنافسين. هذه الزاوية مسهلة بفضل طريقة سوريز غوفي اللي غادي نشوفوها في الفيديو الجاية، اللي كتجمع 13 مكون اللي يزيدوا عليها 4 ديال المكونات مكملة. تنافسية في الأسعار بالنسبة للشركة، مستثمر ولا مواطن عادي، كل مجال عنده هيكل ديال الاستثمار والتشغيل، بحال تكلفة عوامل الإنتاج، اليد العاملة، السكن إلى غيره. هاد التحليل صعيب بزاف حقاش خصنا نعرفو مزيان هيكل تكلفة المجال ديالنا وديال المنافسين. خص تحليل المجالات الأخرى خاصة العالمية، نحضيو راسنا من جهة القوانين اللي كتبدل هذا الهيكل. بصفة عامة الدراسات على حالات حقيقية ولا متصنعة اللي كندرسوا بها تنافسية الأسعار ديال التراب. العنصر الثالث هو تنافسية الهوية الترابية. في الواقع شي بلايص بحال المدن، جهات ولا بلدان كتستمتع بهوية ترابية جد قوية، مثلا لا سيليكون فالي معروفة من أجل الشركات التكنولوجية العالمية. فهم هذه الهوية يخلي نجبنوا عناصر تنافسية اللي نستعملوها في النهج. هذا المعيار الهوية مدروس في التنافسية النوعية في طريقة سوريز غوفي اللي نقدروا نديروا له معاملة خاصة في وجه الوسائل المستخدمة. العنصر الرابع هي التنافسية الوظيفية. هنا كندرسوا عناصر بحال الحكامة، التسامح ودينامية التفاعل الاجتماعي. بالنسبة لهاد 4 ديال المحاور نقدروا نلخصوا عناصر القوة والضعف بالنسبة للمنافسة. المرحلة الخامسة هي تحليل كيفية ربط التراب. ربط العرض الترابي مع الطلب في غالب الأحيان يكون بفعل وسائط، يا إما بوصفين، مستشارين، وكالات متخصصة إلى آخره، بحال الخدمة ديال سينابسين سايت، ولا في الأسواق المادية بحال المعارض الدولية ولا الافتراضية. راه المغرب يسامع في مجموعة نتاع المعارض الدولية، ولكن خصنا نسولوا راسنا واش كاملين يوصلوا الأهداف نتاعهم. فالتسلسل الأول للتشخيص والتحليل نفكروا رحنا في المرحلة الخامسة، راه مهم بزاف ندرسوا كيفية ربط التراب ونسولوا راسنا أسئلة أساسية. مثلا شكون اللي مكلف بالتقييم الترابي، من وسائل، وشنو هو التقييم نتاع هذه العمليات، شنو هما الزبائن المستهدفين، شنو هما ردود الفعل ديالهم، شنو هما الأسواق المستهدفة، شنو هما بعد أهم الأسواق وحضور التراب في هذه الأسواق، شنو هي النتيجة نتاع هذا الشيء كامل. غادي نحبسوا هنا في هذه الحلقة باش نهضروا على شنو كيجرى في الحقيقة. إلا كتبعوا الأخبار المغربية تقدروا تسمعوا كلمات بحال PDR، PDP، PDC، SDR ولا SDU، ولكن شنو هما هذه الكلمات؟ هاد الكلمات خرائط طرق. المنطق والحس السليم يفرض يكون واحد التدرج جغرافي وإداري ما بين هاد المخططات. الخريطة الأولى هي الPDR، خريطة التنموية الجهوية اللي كيصاوبها مجلس الجهة، نفس المجلس اللي غادي يكون بصفة حكومة في نطاق الجهوية المتقدمة.
في واحد الشكل PDR يولي بحال الخريطة الحكومية. الخريطة الزوجة هي PDP، خريطة التنموية الإقليمية، كيدار بالنسبة للأقاليم بحال إقليم بركان ولا إقليم الناظور. الخريطة الزوجة هي PDC، خريطة التنموية الجماعية، وكيطبق على جماعات قروية بحال عين شعير ولا حضرية بحال بوعرفة. هاد منطق التماسك الاستراتيجي والتشغيلي مهم بزاف، وكيفرض تآزر وحالة ذهنية تاع عائلة باش نزيدو لقدام، بنفس صورة التآزر ما بين PDR والخريطة الحكومية. الوضع الحقيقي بعيد كل بعد، حقاش PDR PDP والPDC ماشي مبني جماعي ولكن إداري ومؤسساتي. المشاكل ما كتحبش هنا، حقاش تفكروا المراحل السابقة تاع التشخيص وحتى تاع المرحلة التمهيدية ما عمرهم ما داروا نيشان. عمليا كنعيشوا داخل دائرة مفرغة اللي كنبداو فيها في كل ولاية من الزيرو. هادشي مجمع المعطيات اللي كياخذ طبيعيا سنين حتى يتقاد الPDR. بالنسبة للشرق الPDR ما يبدا يتقاد حتى 2017، يعني عامين مور الانتخابات. بالنسبة للدراسات هما ديما نفس الشركات، ومن أجل الميزانيات هائلة مكلفة باش تصاوب هاد الPDR لجهة وبدون ما تستعان بالناس ديال الجهة. يعني هاد الشركات ما كيدخلوش في عمليات دراسة ديالهم خبراء المحليين، الجمعيات التعاونيات وإلى آخره. من الاخر كيصاوبوا دي PDR ناقصين وكينتجوا هاد لي PDR وما مدخلينش مثلا اقليم جراده بصفه جديه. الا كان الدور ديال واحد رئيس ديال واحد جماعه منتخبه ويوقف امام الجماهير ويقول لهم انا معكم، علاش اخويا انت درتي الPDR ونسيتي جراده وما درتش ليها مشروع؟ قلنا لكم البرامج ديال الدوله شنو فيها، قلنا لكم حنا بغينا نتفاعلوا ايجابيا مع الPDR باش نعدلوا البرامج المركزيه وردوها قريبه من البرامج ديال الجهات وديال الاقاليم. قلنا لكم بان السيد رئيس الحكومه بدا الزيارات ومبرمجه ديال الشرق باش يجي يشوفكم. با بانيك باسكو او كور تيرم ما تخلعوش، حقاش في الامد القصير كاين حلول بحال فضاء التحاور. هذا الفضاء مخصص للنقاش باش نبنيو جماعيا خطط على وجه التسويق الترابي. يعني هما فضاءات اللي ما كينحصروش في اجتماعات نادره كما هو الحال دابا، ولكن فضاءات اللي توفر على جميع الوسائل البشريه، التقنيه، الماليه، اللوجستيكيه والوصول للمعلومه باش يخدموا. في هذا النطاق اللي لويو مرصد الذكاء الاقتصادي تأسس، هو مشروع جدي مسلح وجذري ليوفر وسائل المساعده على أخذ القرار. باش نساليو في هذا فضاء التحاور كنلقاو الفاعلين تاع التسويق الترابي. شكون هما دابا هاد الفاعلين؟ هما بالطبع الادارات العموميه والمؤسسات العامه، هما بالطبع شركات بصفه مباشره ولا بصفه ديال CGM، هما جميع الفاعلين الاقتصاديين بحال فيرو صندوق استثمار منطقه الشرق، CDG والشركات التابعه لها بحال SDS ميدزات، والفاعلين بحال مارشيكا والناظور وستنت. هما ايضا جمعيات، تعاونيات، طلبه، باحثين، جمعيون، كاع هاد الناس هادو. يعني كنلقاو كل المجتمع المدني مع جمعياته وفرقه العمل ديالو. حذري، الأعضاء خارج الإدارات العامة اللي نذكروا بها هي وسيطة ماشي زواق، راه هما المبادرين، راه هما اللي كيدفعوا بالمشاريع ديالهم. بحال مثلا السعيدية، لا SDS شركة تابعة لا CDG كتخدم على تعليم ماركة ديال السعيدية. مثال اخر جد مهم تاع شركه مغربيه اللي كتخدم على الصعيد الوطني والعالمي من جهه الهويه المغربيه ماشي غير الهويه الترابيه محدده، مثل شركه هولماركوم. شركة هولماركوم فعالة جدا على الصعيد الوطني والدولي، خصوصا قطاع الشركات من أجل إبراز التراب المغربي وتجيب زبائن لنفسها. طبعا عندها أيضا مؤسسة خيرية، مؤسسة عبد القادر بن صالح،
نقدو نجبدوا العمليات الاقتصاديه ديالها حتى لتكوين الفيغو صندوق استثمار ديال جهه الشرق، وكيديروا عمليات ثقافيه بحال لا غالري اش اللي هي تقريبا صالة عرض للهويه المغربيه والشركه بكلها. نفس الشركة اللي مقاطعة من أجل الماء المعدني سيدي علي هو مثل مخير اللي منين مشاعر التآزر والتعاون يتبدل مشاعر السلطة والتكبر يقد يخلي ضربه الماركتين تيريتوريال والشركة بنفسها. بعدا بغينا نأكدوا على أن قصة المقاطعة هي قصة كرامة مغربية ماشي ديال الثمن. غادي نهضروا في صاع المقاطعة في الحلقة الجاية المنظور ديال التسويق الترابي، حقاش المستهلك واحد من قطاعات التسويق الترابي. سالينا دابا في الحلقة الجاية غادي نهضروا على تقنيات سوغيز غوفين تاع التنافسية النوعية، غادي نلخصوا العرض الترابي بالنسبة للطلب بكل فرع، يعني غادي نرجعوا على هاد الفروع باش نساليو على بناء الوعد الترابي. كتعرفوا المقولة نتاعنا كاملين نطوروا حالة بلادنا كلنا من أجل استسهال سياسي ينفعنا.